السلام عليكم شباب، شلونكم؟ ان شاء الله زين. معكم عاق او محمد، رجعت لكم مقطع جديد. واليوم مقطعنا عن الشيء اللي صار والشيء اللي صدم الكل والشيء اللي ما كنا متوقعينه بسيرفر عراق كرافت. طبعا شباب، اللي صار انه باص ستوب سوى game mode. Shit، هسه محمد، وين الاثبات؟ وين ال game mode بالموضوع؟ انت مطلع قناة باص ستوب فقط. طبعا شباب، قبل شوية، قبل كم ساعة، باص ستوب نزل مقطع وهو مصور الحلقة الثانية مالته بسيرفر عراق كرافت. طبعا شباب، هاي الحلقة انحذفت ورا كم ساعة انه باص ستوب انفضح. هسه راح تطلع لكم الصورة المثبتة انه باص ستوب كان يصور وبالتصوير بالغلط طلع الفضيحة او ال game mode. يمكن هسه طردوه من السيرفر، يمكن هسه صار عنده مشاكل ويا الشباب، يمكن.